السلام عليكم، اجيو معايا نعطيكم وصفه خطيره غزاله لاي وحده ضربها البرد كتكحب وليداتك مرض مخنوقين ما قادينش يتنفسوا. ما عندهمش الخاطر عليك بهذه الوصفه. ديما اعتمدوا هذه الوصفه الطبيعيه وبعدوا من الدويات، خصوصا وليداتكم الصغار بعدوا ليهم من الدواء. خليو المناعه ديالهم تقوى وتدافع عليهم. انا اقسم بالله الا منين تيمرضوا ليا ولادي ولا راجلي ولا انا كنحاولوا نديروا داكشي البلدي الطبيعي، الحليب مع الزعتر نبخروا بالشيح نديروا الزيت مع الثومه. هاد الوصفه حتى هي فنه، ملي كتفطروا بها راه كتحسوا براسكم تفاجئتوا ولا كنتي مخنوقه وضربك البرد وكتكحبي. عليك بهاد الوصفه فنه. وهاد الوصفه للكبار والصغار من 6 شهور وانت طالعه حتى ل 40 عام 60 عام، رائعه وساهله مهله. كتاخدوا الثومه هكا، شدي الثومه واحد 3 دريسات غسلتهم وكنقي فيها. نقيوها الثومه تكون حمراء. صافي حبيباتي، اليوم الثالث وانا كنعطيها لبناتي. رائعه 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 هاد الوصفه. وقت اللي تيمرضوا ليا راه كنعتمدها، واخا ريحتها قويه ولكن النتيجه ديالها رائعه. احسن اختي من الدوايات والسيروات. راه ملي كتبداي تعطي لولدك الدواء وهو باقي صغير، راه بحال كتقولي المناعه ديالو سيري تنعسي وخليني نبقى نعطيه الدواء تيولي ديما مريض لك. داكشي علاش اعتمدي هاد الوصفات وراه ساهلين وبلدي. داكشي البلدي والتقليدي راه لا يعلى عليه. صافي شديت ديك الثومه حكيتها، وكنضيف عليها شويه زيت البلديه. رائعه رائعه، زيت البلديه والثومه حمراء. طوب طوب طوب، زوينه بزاف. صافي درت شويه الزيت وكندير، وخليكم معايا تشوفوا واحد الطريقه كندير حتى هي، او اقسم بالله الا كبرت بها مروان هاد الطريقه. رائعه زوينه بزاف، حتى تسخلي ليهم صدرهم بهاد الوصفه فنه. صافي كنخلط ديك الزيت مع ديك الثومه. ومنين كندير ديك الزيت مع الثومه تتسخن شويه على عافيه منقوصه، حيت اصلا الزيت البلديه ما خصهاش تسخن طيب بزاف. الا طابت راه ما تبقى ما كتبقاوش فيها لا منافع لا والو، تتولي ضاره. صافي هنايا راه تنسخن هذيك الزويده شي شويه، وكناخذ منها واحد شويه، واحد المعلقه هكا كبيره ديال الزيت، وكندهن ليهم صدرهم بها هو الاول. عاده كنكمل الوصفه. صافي راه واضحه، وخصوصا بالليل ديروا ليهم هذيك الزويته هكا مع الثومه ودهنوا ليهم صدرهم بالليل، راه فنه. صافي حبيباتي، هنايا راه خديت 2 بيضات. الا كان عندك ولدك ولا بنتك باقيين 6 شهور عام، ديري غير بيضه واحده وفصيص واحد ديال الثومه ما تفوتيهمش. صافي ما تخافيش من هاد الوصفه، راه لا ما نفعتكمش ما تضركمش، رائعه كما قلت لكم للكبار والصغار، راه ماشي غير للدراري الصغار. صافي خديت 2 بيضات وكنطربهم هكا، وديري فيهم شي شويه مليحه. وصافي هاد الوصفه واخا تكوني مريضه وتتكحبي وفيك السخانه وما قاداش تنوضي، عادي تنوضي تصايبيها بالزربه ومنين تاكليها غادي تحسي بالراحه. رائعه. صافي ديت ديك المقيله ديالي على عافيه مهيله، ما تجهدوش البوطر، ما خصش هذيك الثومه تحرق لكم، والزويته حتى هي ما خصهاش طيب بزاف. صافي راه منين سخنات ليا ديك الزيت راه حيت منها واحد المعلقه، راه دهنت لبناتي صدرهم. فنه فنه رائعه. صافي راه غير كتسخن ليا ديك الزويته ومع التحريك، واخا الريحه مجهده ولكن تختي راه فنه، راه الرحمه. صافي وكندير داك البيض، وراه هاد البيض مع الثومه عطيتهم لبناتي من يلا فاقوا من النعاس، طيبتهم ليهم. طيبتو ليهم هو الاول كلاوه، وبقاو تيلعبوا شويه عاد عطيتهم فطروا. وتقدروا ديروا عليهم في الصباح وفي الليل، المهم اما مع الصباح على الريق، اما في الليل، ولا ديروهم في الصباح وفي الليل. المهم زوينه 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 بزاف، رحمه الله، حسن من الدواء، حسن من السيروات، حسن من داكشي اللي مضر. صافي هانتوما. وفي نفس الوقت ما كطيبوش داك البيض تينشف باش ما يجيهمش صعيب في الماكله، كنخليه شويه يبقى، فهمتوا، يبقى على هذا الشكل، يبقى كريمي. صافي حبيباتي، حيد ديك المقيله من فوق البوطه وبردتوه شويه، يكون دافي، ما تعطيش لهم بارد، يكون دافي. وديتو وكلتو لبناتي. رائعه، جربوا حكموا الكبار والصغار كما قلت لكم. وبارطاجيو هذا الفيديو مع الناس اللي عندهم وليدات ولا اللي تيمرضوا بزاف. وديما بعد اختي من الدوايات بالقياس. نشري الدواء بالضروره القصوى، مثلا القولبات ديال السخانه ما يخطاوكمش، ولكن كبحال مثلا نضربوا البرد كيكحوب ولا مخنوق عليك بهذا الشيء التقليدي. راه هذا الشيء البلدي راه هو باش كبرنا. يلا نتمنى ان شاء الله يعجبكم. المهم راه بناتي وكلتها ليهم، راه 3 ايام وانا كنديرها ليهم رائعه فنه. جربوها وردوا عليا في هذا الفيديو، وديروا لايك وديروا ابوني وبارطاجيو الفيديو.
موح عليكم، الله يجيب الشفا لأي واحد مريض، بسلامة.